السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي بدينا في لا كونطابيليتي جينيرال لا بارتي الثانية، بدينا في لي زوبيراسيون كورونت. بالنسبة للناس اللي بغاو التمرين على البيلون، راه كاين واحد التمرين هنا في لاشين ديالي على لو بيلون نيت. تمرين ساهل وزوين، يعني كيفاش وريت لكم كيفاش تحسبوا الريزولطا نتاع لونتربريز، كيفاش نحسبوها عن طريق لو بيلون. المهم راه كاين، انا نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. اول درس، اول كور غادي يكون عندنا في لي زوبيراسيون كورونت، هو غادي يكون اون بيتيت انتروداكسيون على هاد لي زوبيراسيون هادو. Une entreprise peut effectuer au cours de son exercice comptable un nombre considérable d'opérations qui peuvent être regroupées en plusieurs catégories. Ainsi, on peut distinguer entre trois grandes catégories d'opérations. يعني l'entreprise كدير بزاف نتاع لي زوبيراسيون، في كل نهار كدير بزاف ديال لي زوبيراسيون. هاد لي زوبيراسيون ممكن نرتبوهم على حساب دي كاتيجوري، ولا نرتبوهم ولا نقسموهم entre trois grandes catégories d'opérations. كاين عندنا النوع الاول لي زوبيراسيون d'exploitation، كاين عندنا النوع الكاتيجوري الثانيه لي زوبيراسيون d'investissement ou les opérations de règlement. بالنسبة les opérations d'exploitation, ce type concerne établissement et comptabilisation des factures d'achat et de vente, les opérations relatives aux emballages. بالنسبة لهاد les opérations courantes، يعني le courant اللي كديرهم l'entreprise في وسط العام. يعني كل نهار كتشري، كل نهار كتبيع، كل نهار كتخلص، كل نهار يعني ولكن داكشي اللي شفناه في الاس ا، داكشي اللي شفناه في البارتيه الاولى كونسيرنون لو بيلون اي لو سي بي سي، هادوك كديرهم لونتربريز في الاخر نتاع العام. مزيان، هادو كديرو في وسط العام، يعني كل نهار كدير هادوك لي زوبيراسيون لي زاكتيفيتي ديالها العاديين اللي كديرهم كل نهار. دونك هاد لي زوبيراسيون تنقسموهم ب 3 كاتيجوري. في هاد لا كاتيجوري هادي نتاع لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون تيجمعوا لينا لي فاكتور داشا اي دو فونت، يعني لي زوبيراسيون لي ريلاتيف للبيع والشراء، ou les opérations relatives aux emballages، يعني les emballages اللي كنديروا فيهم les marchandises. هذا حتى هو غادي يكون درس خاص بلي زومبالاج. عندنا les opérations d'investissement. Ce type d'opération concerne notamment les immobilisations، يعني les immobilisations كتشريهم l'entreprise كندخلوهم parmi les opérations d'investissement، يعني الاستثمار. كتشري des immobilisations باش يبقاو عندها اكثر من عام، باش بحال اللي تيساعدوا لونتربريز على النشاط ديالها، مثلا بحال لي زيموبيليزاسيون اللي كاينين في لا كلاس 2. Les opérations de règlement، يعني le règlement par les effets de commerce غادي نشوفوا ان شاء الله حتى هو في les opérations courantes. دونك هذا هو الكور نتاع البارتي الثانيه، داخل فيه هادشي، داخل فيه les opérations d'exploitation، داخلين فيه les opérations d'investissement، داخلين فيه les opérations de règlement. الا كانت l'entreprise غادي تشري des marchandises ولا دي ماتيير بريميير، ولا غتبيع لي برودوي فيني، ولا غادي تبيع لي برودوي زونكور، ولا اي نوع من البرودوي باش تربح اللي داخلين في النشاط ديالها، هادو كيتسموا لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. ولكن ملي كتبغي تشري ايموبيليزاسيون، يعني باغ اكزومبل كتبغي تشري اون ماشين اللي تدخلها في لوزين ديالها، ولا تشري بيرويات ماشي باش تعاود فيهم البيع، لا باش يبقاو عندها باش تستخدمهم داخل المقاوله، هادو كيتسموا لي زوبيراسيون دانفستيسمون، داخلين مع الاستثمار. و الا كانت لونتربريز غادي تتعامل في لي زيفي دو كوميرس في الريغلومون ديالها، هادو غادي نشوفوهم من بعد، هادو كيتسموا لي زوبيراسيون دو ريغلومون، غادي نشوفوهم حتى هما من بعد. Il convient de noter que la majorité des opérations effectuées par l'entreprise est soumise à une taxe appelée taxe sur la valeur ajoutée ou la TVA. يعني معظم لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز ضروري كنحسبوا معاهم واحد الضريبه، واحد اون تاكس. هاد لا تاكس كتسمى taxe sur la valeur ajoutée ولا TVA. Donc merci pour votre attention. Le cours suivant غادي نهضروا على هذيك لا TVA اللي قلناها في الاخر.
غادي نهضروا عليها، غنشوفوا كيفاش تندخلوها في الجورنال. ميرسي بور فوتر اتونسيون. دونك في هذا الفيديو هضرت لكم على لي زوبيراسيون كورونت شنو كيعنيو وشنو غادي نشوفوا ان شاء الله في هذا لو بروغرام هذا ديال بارتي 2. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.